Bonjour mes chers élèves. Aujourd'hui, Hanin Kouchi Bikhair. Alhamdoulilah, allez-y, on commence. Tout d'abord, je suis très content de vous retrouver encore une fois. Inch'Allah, nous allons poursuivre. نكملوا ان شاء الله الرحمن الرحيم داكشي اللي بدينا ديك المره وحنا غاديين هاد المره كاينه حاجه اخرى ثاني جديده ان شاء الله نشوفوا بلا ما نضيعوا وقتنا وبلا ما نقلبوا شي حويجات اخرى اللي ما غاديش ينفعوكم في الامتحان. دونك الحاجه اللي غتنفعكم هو اللي غنشوفوا ان شاء الله في هاد لاشين دائما غتكون معكم وغادا تعطيكم الحاجه اللي غتحتاجوها في الامتحان. شي حاجه اللي ما تحتاجهاش ما عندك ما دير بها ان شاء الله. دونك هنايا قلنا بان شنا لوطر فوا راه هضرنا على لا بواط ا ميرفي. لا بواط ا ميرفي سي ان رومون اللي هو اوتوبيوغرافيك او بيان سي ان ريسي اوتوبيوغرافيك او بيان اوتو فيكسيون. سي ان اوتو فيكسيون. بيان قلنا بان هاد لو رومون اوتوبيوغرافيك اللي تيكري بار حمد الصفريوي. حمد الصفريوي سي ان écrivain célèbre marocain. Ça veut dire autochtone ولد بلادنا ولد المغرب. بيان زاد في 1915 فاس ومات 2004 في الرباط ودار لنا دار لنا كتابات اخرى. وهو دائما خاصكم تعرفوا واحد القضيه على احمد الصفريوي. احمد الصفريوي دائما تيكتب شي حاجه اللي بعيده من لي كونسيديراسيون بوليتيك، ما تيلحقش للبوليتيك، تيمشي للحوايج اخرين، تيمشي عنده الكتابات ديالو اثنوغرافيك. صافي دير الاثنوغرافي راه قلنا بان هي سيونس دي بوبل، تهضر على لي بوبل، تهضر على شي حويجات طبيعه، شي حاجه اللي بعيده من لا بوليتيك، ما تيمشيش للبوليتيك هو. بيان. وقلنا بان لو رومون اوتوبيوغرافيك عنده دوبل انونسياسيون. دوبل انونسياسيون سا فو دير عندنا احمد الصفريوي ياك اللي هو لو ناراتور ادولت اللي هو اللي دار لنا الانترفونسيون في الاول، هو اللي بدا، هو اللي دار il se penche sur son passé. علاش؟ pour chercher les origines de sa solitude. هادشي علاش قلنا بان راه il se penche sur son passé. علاش؟ à la recherche des réponses les moins possibles، باش يلقى كيفاش هذا على لاج دو 37 هو باقي مربش في عقلو، باقي عنده داك السوليتيد وباقي تيفكر وما عرفتش. دونك هنا يشيرش. بيان. هادشي اللي نقدروا نقولوا. دابا درنا انا بيرسو لي بريف، غندوزو دابا البروميي اكزامان باش يكون عندنا الوقت، وكل مره نديروا رابيل باش يكون عندنا معلومات كثيره. دونك هنا هاد الامتحان اللي غنديرو حنا الاول بالنسبه لينا ماشي امتحان اونفان، سي ان اكزرسيس اللي بادي من توجور سيلونسيو مون بير. راه في لاباج 17 هاهي هنا قدامكم في الرومون وكامله حتى لي ليميت دي كونفونونس. لي ليميت دي كونفونونس هاي لي ليميت دي كونفونونس هاي هنايا عندنا باج 19. بيان. نقراوها بالزربه ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله. Donc toujours silencieux, mon père continue à manger. Ma mère recommença. Oui, tout cela ne te fait rien. Que ta femme subisse tous les affronts. Subir, le verbe subir, تما كاين راه دائما موركو كدير لو سيبجونكتيف. Les affronts هما دوك الشتايم اللي شتماتها الاخرى جارتها اللي هي رحمه. Ton appétit non n'est pas affecté et tu manges comme à l'ordinaire. زعما كاين ما تغيرتي ما والو، بقيتي كتاكل داكشي كالعاده. Moi, j'ai tellement de pain sur le cœur et je ne mangerai plus jamais de ma vie. جو نو مونجري بلي جامي دو فيت راه هي فيغير دو ستيل، حيت هاد لابواطا ميرفي راه فيها بزاف ديال الفيغير دو ستيل. حتى لي فيغير دو ستيل غنشوفو غير الحاجه اللي غتهمكم والحاجه اللي كدوز في الامتحان. بيان. ما مير se cachant le visage dans ses deux mains poussa un long sanglot. شهقات et se mit à pleurer à chaudes larmes. les larmes هما دموع. et gémissait بدات تزنزن تما. cela montait se donnait de grandes claques sur les cuisses. ضربت على فخاده. chanter un air monotone à Wahda et combien triste tous les malheurs qui l'avaient frappé. Elle énumérait les insultes qu'elle avait reçues, les épithètes dont on l'avait gratifiée, recommençait intarissablement, panégyrique de ses ancêtres. Le panégyrique يبدا تتمدح في les ancêtres ديالها في جدادها ياك. Bien. De ses ancêtres qui par la même occasion se trouvaient offensés. يعني هاجمتها الأخرى. Mon père rassasi شبع مع راسو بي une gorgée d'eau. شرب واحد بي le verbe boire هنا au passé simple. But une gorgée d'eau, s'essuya la bouche, tira à lui un coussin pour s'accouder et demanda.
تكا شبع مع راسو شرب واحد الغيمه ديال الماء وتكا جر واحد المخده وتكا وغيسولها avec qui t'étais encore disputé la phrase هي ma mère un effet magique قفزت حتى هي او كيفاش هذا elle cessa de pleurer releva la tête et avec une explosion de fureur هذه راه حتى هي figure de style s'adressa à mon père mais avec la gueuse هذيك بحال حاشاكم المهم مسخه هذه شي حاجه اللي خايبه دي بروميي ايطاج لا فام دي فابريكون دو شاري هو اللي كيصاوب السكات دوك اللي كانوا كيحرثوا بها العربيه شحال هادي دابا ولا تراكتور ولا داكشي مودرن سيت ديغوتونت كرياتور هي الخليقه دونك سويي فزقات ليها حوايجها لانج بروبر اللي كاينين هما دوك بحال بغات تقول لها بشراوطه وسخت ليا حوايجي بشراوطه فزقت ليا حوايجي بدوك الشراوط اللي عندها كي سو سونت لي طابل هو الكوري دونك il se lave jamais d'ordinaire donc il garde ses vêtements 3 mois كتخلي حوايجها ما تصبنش بزاف بحال بغات تقول راه مسخه elle est sale elle n'est pas propre elle est impropre mais pour provoquer une querelle هي خصومه donc elle choisit le lundi راه قلنا جور دو ليسيف ديال لا مير دو ناغاتور هي تعدات عليها بحال خدات لها الاثنين ما تسوقتش لها خدات ديك لا جورني ديالها ديال مت لو ناغاتور enfant donc mon jour de lessive ها هي شرحتها هنايا pour sortir ces haillons les haillons بهاديك الصراوط ديالها donc tu connais ma patience je cherche toujours à planir les difficultés زعما قالت له انا دائما تنحاول نبعد من المشاكل وتنقاد المشاكل وداكشي ولكن هاد المره راه je ne me départis jamais de ma courtoisie coutumière courtoisie راه هي لا ديسيبلين زعما كاين الاداب ديالي وداكشي je tiens cela de ma famille منين خدات هادشي بحال ورثاتو من العائله ديالها بيان دونك هنا nous sommes tous polis حنا كلنا قالت له راه حنا مربين les gens qui nous provoquent par des paroles grossières les paroles grossières هما لي مو غروسي هما لي مو ديبلاسي شي حاجه اللي ماشي في محلها معيوره دونك perdent leur temps اللي بغى يعايرنا زعما ولا بغى يجي لنا راه كيضيع وقته اللي بغى يقول لي شي هضره خايبه ولا شي حاجه راه تيضيع وقته nous savons conserver notre calme et garder notre dignité هي الكرامه il a fallu cette pouilleuse هي مقمله donc la voix de Rahmat هو la nuit pouilleuse moi entendez-vous peuple des musulmans تصنتوا المسلمين la journée ne lui a pas suffi زعما كاين النهار راه كاع ما قدها les hommes sont maintenant dans la maison et pourront témoigner devant Dieu qui de nous a dépassé les limites de convenance هي زعما داكشي اللي ما تيوافقهاش هي تحدات بحال بغات تخرج من ليطا نورمال ديالها تحدات لي ليميت ديالها فات لي ليميت دونك تقول لها ان كوني با سي ليميت بيان هادي هي لو تيكست نورمالمون خصنا نقراوها 2 مرات ولا 3 باش نفهموها راه فيها لي موديفيسي راه هو الامتحان ما تيقول لك شرح لي هاد الكلمه شنو هي تيعطيك تتعرف عليها سميتو ليدي جينيرال بغينا نعرفوا حنا شنو هو ليدي جينيرال ديالها ليدي جينيرال هي لا ديسبيت ديال لا مير دو لونفون دي ناغاتور انفون ديال سيدي محمد مع جارتها رحمه وملي جا راجلها كتعاود ليه هي دائما كتعاود ليه لا لابيتيد دو لي راكونتي تو كاع لي زيفينمون اللي تيوقعوا ليها في لا جورني كيجي راجلها في الليل تتعاودهم ليه دابا جا هو هاني مع راسو ساكت كلا شرب كاع ما تسوق ليها هادي راه هي سيتين كاستيون اللي تقدر طيح في الامتحان راه حنا درناها كاع ما تسوق ليها بواحد لاتيتود اللي عادي دنيانات هكلا وشرب عاد تسولها بيان هنا دابا اون فا كومونسي دائما تيجيكم في الاول راه تيقول لك ايتود دو تكست كيقول لك ليزي اتونتيفمون لو تكست اي ريبوندي او كيستيون سويفونت وتيبدا يعطيك السؤالات اما تيقول لك سيتي لو باساج اما تيبدا لك بسيتي لو باساج ولا تيعطيك نقيطات بحال هادو حنا دابا بور سيتي لو باساج باش نعرفوا راه بدينا بالنقاط المره الجايه غنديروا سيتي لو باساج دون لوفر المره اخرى غنديروا سيتي لو باساج ونسكتوا المره اخرى غنديروا سيتي لو باساج بارابور ا سو كي بريسيد باش يكون عندكم كاع الطرق ديال تيتيوبيا لو باساج بيان هنا قلنا ها انت واحد هي لا بواط ا ميرفي ايتان رومون autobiographique écrit par Ahmed Sfraoui. Faites très attention. Ahmed Sfraoui, Ahmed A كتدار ماجيسكيل و اس ماجيسكيل راه كاين الاساسي ديالك كيشرط لك عليه ويحيد لك النقطه ولا يعطيك نص نقطه
حيت خاصو هو يشوف ا ماجيسكيل و اس. انا نديرها سيدي، انا ما علاش غنتقلها نديرها. هنا راه تكتبات في 1952 بيبليي خرجات ou bien édité en 1954. Si tu es une autre, si tu es اش قلنا هنا une autre œuvre du même auteur. نتوما راك عارفين كاين لو شابولي دومبر وكاين لا ميزون دو سيرفيتود اي انسي دو سويت. حافظوا غير هادو جوج، ما تعطوش لا بوطا ميرفي، حيت لا بوطا ميرفي راه فيها نتوما فيها الامتحان. دونك هنا كي بارل او ديبي دي رومون، ملي بدينا لو رومون شكون اللي لقيناه كيهضر فيها الاول؟ لقينا بان احمد الصفراوي. دونك لوتور هو ليكريفان. وراه حنا هضرنا على الخاصيه اللي كاينه في هذا لو رومون اللي هو اوتوبيوغرافيك او بيان اوتو فيكسيون او بيان لي هاد لو ريسي ريتروسبكتيف. ça veut dire كيرجعنا للور. بان لو ديبي راه كومونس بار l'intervention ديال لوتور ديال البيرسوناج ديال لو ناراتور ادولت. لو ناراتور ادولت يعني الشيباني اللي هو احمد الصفراوي. بيان. هنا الكاتريام كيسيون كي ريبروندرا لا سويت دو لا ناراسيون. بدا لينا احمد الصفراوي وغادي يكمل لنا لونفون دو 6 اللي هو سيدي محمد. كيل سون لي ديكلونشور دي ريسي؟ شنو هما العوامل اللي جعلت هذاك احمد الصفراوي يكتب لنا؟ راه قلنا هي لو بوا دو سا سوليتيد اي لا نوي. لو بوا دو سا سوليتيد اي لا نوي سا فو دير الثقل ديال لا سوليتيد ديالو ولا نوي لانسومني ما تينعش نو دور با لا نوي. بيان. هنا او ابيت لو بوتيت انفون بيان سور دار الشوافه. علاش فيها هاد السميه؟ لان ساكنه فيها باسكو يي ابيت اون فويونت ولا شوافه. كيل اي كاركتير سايون دي ناراتور انفون؟ كاركتير سايون كي داير هذاك الدري عندنا حنا؟ هذاك الدري قلنا راه سيت ان انفون اللي هو سوليتير، ان انفون ريفور. ان انفون ريفور تيحلم، حيت عنده ان موند اللي هو فابيلو، ان موند سبيسيال الوي. لينيفير ديالو هو داك الانفيزيبل، تيبغي هو الانفيزيبل. والصحاب ديالو راه قلنا هو لا بواط ميرفي اللي فيها دوك لي زوبجي هيتيروكليت، سا فو دير نون با دو فورم، اللي كي نو بارل با ما تيديرو حتى حاجه، ولكن هو بالنسبه ليه راه صحابو راه تيفهموه راه كلشي. دونك بوركوا لو ناراتور نو دور با لا نوي؟ لو ناراتور نارا اديلت، ناراتور اديلت سا فو دير الكاتب. علاش ما تينعش في الليل؟ باسكو écrasé, parce qu'il est écrasé, il y a écrasé مكتوبه هنا، écrasé par sa solitude. داكشي علاش ما تينعش. Qu'est-ce qui montre que le narrateur fait un retour en arrière? دائما الناراتور اديل دار لنا روتور en arrière. راه فاش قال لنا ما solitude ne date pas d'hier، هذيك هي لو روتور. عقلوا عليها، عقلوا على هذه، دائما تعقلوا على هذه. Bien. Donc le passage se situe ou est-ce le début ou le milieu ou la fin. Choisissez la bonne réponse. دونك اش نقولوا هنايا؟ راه حنا قرينا بان في الاخر. بيان. المدابزه راه كانت في الاخر، حيت هو لا بواط امير داك لو شابيتر الاول راه سوفر بالبريزون، لان تفتح بدا بلو بريزون، بدا بان انديكاتور دو طون اللي هي لو سوار، وكمل بليفانويسمون دو لونفون. علاش؟ لان il n'a pas pu accepter. راه قالها هو النيت في لو شابيتر في الاخر، قال il n'a pas pu accepter داك لو بروي ديال لا ديسيبلين ديال لا ديسبوت de sa mère avec sa voisine رحمة. بيان. هنايا راه عاودوا نتوما ملي نكملوا ان شاء الله الرحمن الرحيم، بقى تعاود الفيديو بشويه عليك ويبان لك داكشي. وقف وشوف هنايا. دونك كيل تيب دو لوجمون habite la famille du narrateur. Donc quel type de logement habite la famille dans un logement collectif ou bien dans une grande maison avec plusieurs locataires. Locataires هما الكرايه. Bien, dans un logement collectif ou bien dans une maison, dans une grande maison avec plusieurs ou bien beaucoup de locataires. Les locataires هما الكرايه. هنا اش قلنا؟ كو روبروش لا كيستيون 12. انا تنهضر بشويه باش تبقى تعقلوا. اللي بغى يكتب تنعطي شويه د الوقت، واخا حنا مزحومين مع الوقت، تنعطيك ان طون مور باش دير. دونك هنا 12 فيها ا وفيها بي. كو روبروش لا مير دي ناراتور ا سون ماري. شنو بغات، شنو قالت له، شنو اللي دارتو بي؟ دونك هنايا جيستيفي كاينه بي، جيستيفي فوتر ريبونس. شنو اللي وجهت ليه؟ Donc la mère des narrateurs reproche à son mari son indifférence
سون ديزانتيريسمون، زعما كان بينت لي بان روبروشات لي قالت له زعما انت ما اهتميتيش بيا هنايا، كاع ما اهتميتي بيا، ما بقيتي كتاكل، لابيتي ديالك نا با ايتي افيكتي، دونك ما عطيتينيش واحد الاهتمام. هادشي اللي قالت له. دونك باش نجاوبو، لا مير دي ناراتور reproche à son mari son indifférence. indifférence. ها هي كتكتب، انا نكتب لكم هنا indifférence. son indifférence ça veut dire بقى indifférent، ما تغير ما والو. son désintéressement ou bien il n'est pas intéressé. désintéressement ou bien insouciance, son insouciance pardon، يعني ما تغير ما حتى شي حاجه ما صافي. justifie votre réponse par un énoncé du texte. غنخرجوا الجيستيفيكاسيون. دائما الجيستيفيكاسيون راه تكون من الباساج اللي قدامك، وياك تمشي تخرج على الباساج، دائما تخدم بالباساج اللي قدامك. اموا الا عطاك شي كيستيون اللي خارجه راه كتبان، بحال ملي قلت لك انا قبيله لو ناغاتو شكون اللي بدا وشكون هذا وشكون هذا، هذيك راه جبتها لكم باش تعرفوها. هما الامتحان تيكون كلشي من تتكون واحد كيستيون ولا دو كيستيون فيها رياكسيون بيرسونيل. حنا غنشوفوا سميتو غنشوفوا ليكزامبل ديالها، كتكون هذه رياكسيون بيرسونيل في الاخر، كتكون كيستيون او بيان دو كيستيون. ولكن لا ماجوريتي ديال لي كيستيون واللي فيغور دو ستيل الديسكور لي ديسكور رابورتي داكشي كلشي من لو تيكست اللي عندك. هنا اش قالت له؟ وي تو سولا نو تي في ريان، زعما واه هي هادشي كامل زعما ما دارك حتى شي حاجه، ما تافيكتيتي، ما بقيتي كتاكل. كو تا فام سيبيس تو لي زافرون ton appétit n'est pas affecté et tu manges comme à l'ordinaire. هادو هما لي جيستيفيكاسيون ديال لانديفيرونس ديال الراجل، بان راه مبقى ولا ديزانتيريسمون ديالو ولا سون انسوسيونس اللي كتبنا هنايا، تبين لك بان راه ما السيد ما تحرك ما والو، بقى هو بيان. انتما نخلي لكم شويه الوقت لا بغيت تكتبوا هنايا. 13. Quel métier fait, exerce ou bien exerce le père du narrateur? Un tisserand. Un tisserand. Là, عندكم تما tisserand. Un tisserand. Bien. Pour quelle raison la mère du narrateur s'est-elle disputée avec sa voisine? شنو هي la raison؟ عندك هنا لي ريزون هما الاسباب علاش دابزو. هما دابزو حيت وسخات ليها الحوايج ديالها، ودابزو حيت استغلت ليها الاثنين لاندي، لا جورني لاندي خداتها هي اوليو باش تخليها لمولاتها، خداتها هي رحمه il s'est permise باش تاخذ ليها لاندي. راه كاين عندكم في لو تيكست تما كاين رحمه اسويي لو لانج بروبر دو لا مير دي ناراتور، ou bien رحمه a choisi de faire sa lessive le lundi qui est le jour ياك qui est le jour réservé à la mère du narrateur. راه لي ريبونس راه عندكم تما في لو تيكست. بيان، يعني قلنا رحمة لي ريبونس كيكونوا رحمة اسوي لو لانج بروبر دو لا مير دو ناراتور، يعني فسقات لي حويجها، ou bien رحمة a choisi de faire sa lessive le lundi qui est le jour réservé à la mère du narrateur. هاد اللي درتو من هادي راها جيست. هنا pourquoi شنو هنا dans la première partie du texte يعني الأولى que fait la mère des narrateurs pour convaincre son mari qu'elle est victime de cette dispute. شنو دارت؟ أنا نخليكم شوية الوقت. يعني dans la première partie du texte que fait la mère des narrateurs pour convaincre son mari qu'elle est victime de cette dispute. شنو دارت باش تبين لي بأن هي راه مظلومة، فهادشي كامل اللي داير راه هي مظلومة، راه الأخرى ظلمتها. يعني باش نجاوبو اش نقولو la mère des narrateurs se mit à pleurer à chaudes larmes، راه كاينه في لو تيكست. la mère des narrateurs se mit à sangloter، راه كاينه بدات تشهق دي سونغلو. ou bien la mère des narrateurs se mit à gémir et à se lamenter، gémir se lamenter. ou bien
لونسات لينا لي سونغلو bien il commence à se sangloter se mit à sangloter ou bien بدات تبكي il commence à pleurer à chaudes larmes à pleurer à chaudes larmes هادو هما لي ريبونس اللي كاينين عندكم في لو تكست bien هنايا 16e question donc la mère des narrateurs brosse un portrait la mère des narrateurs brosse un portrait de sa voisine avec laquelle s'est disputé. Ce portrait est-il valorisant ou dévalorisant واش هذاك باش شبهتها دارت لها واحد البورتري هذاك البورتري اللي دارت لها واش هو مزيان ولا خايب واش فالوريزون ou bien dévalorisant نورمالمون سي ان بورتري اللي هو ديفالوريزون علاش ما عندوش قيمه ما عطاتهاش قيمه شنو قالت حيت هي قالت لنا في لو تكست بان غالوز وقالت سيت ديكوتونت كرياتور وقالت سيت بويوز هاد المكمله هادي هاد الخليقه هادي اللي ما كيحملها حتى واحد ولا جاكشي اللي ما محموله ما كنحملهاش ديكوتونت بيان هادو هما اللي سميتو هذا هو لو بورتري اللي دارتنا دونك بورتري اللي هو ديفالوريزون والكلمات اللي قالت لنا شنو قالت لنا عليها قالت لنا بان راها بويوز وبان راها سيت ديغوتونت كرياتور دونك عطات عليها ان بورتري اللي هو خايب ديفالوريزون هنا بورتري ديفالوريزون دونك هنا وصلنا ل 17 je ne me départis jamais de ma courtoisie واش هاد لومو هذا اللي راه هنا واش هاد كورتوازي واش هي كرانت ولا باسيونس ولا بوليتيس راه كاينه تما في لو تكست قدامكم علاش هما قال لك تشرحها لان كاينه مكتوبه هي هاد كورتوازي كوتيمير هي العاده دونك هنا هاد لو موسوليني وسينيفي لا كرانت بي باسيونس سي بوليتيس سينيفي بيان سور راه كاينه في لو تكست بوليتيس قالت له هاد البوليتيس اللي حنا راه فيه راه جاها من جدودها من عائلتها زعما وارثه داكشي من الجدود ديالها دونك je ne mangerai plus jamais de ma vie ou avec une explosion de fureur quelles sont les figures de style اللي هنايا employées dans ces énoncés هادو hyperbole فيها تضخم ان شاء الله غنديروا لوسون خاصه بهادو باش تعرفوهم وخاصه لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في لا بواط ميرفي واللي كيداروا في الامتحان دونك 19 ها لا رياكسيون بيرسونيل ها هي كيستيون دو رياكسيون بيرسونيل كيعطوك وحده ولا جوج انا هذه عطيتكم غير وحده باش ما نطولش عليكم وما يكونش عندكم حتى في الفيديو يكون طويل باش ما تملوش وتقدر تاخذ المعلومات كتير donc que pensez-vous de l'attitude des pères des narrateurs en écoutant avec calme ce que sa femme lui raconte justifiez votre réponse en 3 ou 4 lignes يعني كيفاش شنو كتظن في هذه المعامله اللي تعامل الراجل اللي هو المعلم عبد السلام مع مراته لا مير دي ناراتور كيف تعامل معها ساكت مع راسو تياكل وكيتصنت وكالم شنو تقدروا تقولوا نتوما هنا ملي تيقول لك كو بونسيفو لا تقدر تجاوب بشي كلمات هنا دونك ملي تنقول لك انا كو بونسيفو سا فو دير اشنو كتظن انت يعني كتجاوب ب à mon avis كتجاوب selon moi راه غنشوفو حتى في لا برودكسيون ايكريت كتجاوب je crois je pense je vois que donne-moi les verbes d'observation je vois que selon mes connaissances اللي حسب ما كنعرف mes connaissances l'attitude des pères des narrateurs montre une certaine insouciance راه قلنا ou bien le père des narrateurs est resté indifférent ou bien a montré son indifférence يعني
vis-à-vis من le problème de sa femme vis-à-vis des problèmes de sa femme. يعني داكشي اللي وقع لها، دوك المشاكل اللي وقعوا لها. يعني تنبدا à mon avis, selon moi, je crois que, je pense que, je vois que, selon mes connaissances, l'attitude du père des narrateurs montre une certaine indifférence ou bien une certaine insouciance vis-à-vis des problèmes de sa femme qu'il considère comme futile, qu'il considère comme شي حاجة اللي عادية الدنيا هانية، ما عنده سوق وما تصنتش هو داك شنو اعتبر، هو اعتبر بأن ديك الخصومة راه عادية، ما الدنيا هانية. يعني نورمالمون كون إلا رياجي اوترومون غادي يحد ليها من داك لي زاك ديالها وداك الخصومة ديالها مع جارتها وداك. دونك لحد الآن حتى لهنا غادي نوقفو إن شاء الله الرحمن الرحيم. وانتم عندكم هاد لي كيستيون، هاد الكيستيونير هو عاودو رجعو ليه بشوية عليكم، وإن شاء الله ونشوفو لا بروشين فوا عاوتاني غنديرو بتي رابيل على كاع هادشي لي شفنا، ونعاودو نديرو شي امتحان إما في هذا ولا نعطيكم لي فيغور دو ستيل اللي كاينين في هاد نكتبهم لكم اللي كاينين في هاد الشابيتر، وندوزو للشابيتر 2 إن شاء الله الرحمن الرحيم، ونديرو شي امتحان وحنا غاديين كل مرة شنو نديرو لي ديسكور رابورتي، نديرو فوكاليزاسيون، غنديرو الموداليزاسيون، كاركتيريزاسيون، كلشي هادشي غادي تعرفوه باش ملي تبغي تكتب ان شاء الله الرحمن الرحيم تتكتب وانت هاني مع راسك، وكيفاش تجمع لي زيدي، كيفاش تاميني لو سيجي، وكيفاش تجيب لي زيدي وتعرف تقرا لو سيجي مزيان وتجمع فيه لي زيدي ديالك وتفرقهم، كيفاش تفرقهم، لي كونيكتور لوجيك غادي نعرفوهم مزيان ان شاء الله الرحمن الرحيم. عندنا واحد الطابلو غنحاولوا نحفظوه كل مره تاني شويه بحال هكا تنحفظوه. بون جو فولاس يا تري بيانتو ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله. تشوفوا فيديو اخر وانتم عندكم كومونتير، عندكم كلشي، انا ما غنطلب منكم حتى شي حاجه. ميرسي بوكو، حنا فوتر اونتيير ديسبوزيسيون، اي حاجه خصكم راه تنحاولوا دابا ما نعطيكم الحاجه المهمه، الحاجه اللي ما تتهمكش ما عندك ما دير بها تقلب هنا وهنا، ما عندك ما دير بها الكلمات اللي زوينين وينفعوك في البرودكسيون اكريت وينفعوك بزاف الحويجات. احسن لك من هذيك كلمه وحده الا عرفتيها ولا جوج احسن من 1000 وانت ما عارفاش وما عارف حتى كيفاش تحطها. هالي تبارك الله عليكم، يا لا بروشين فوا. ميرسي دو مافوار بريتي اتونسيون. ان شاء الله الرحمن الرحيم بحول الله نتشوفوا باذن الله.